السلام عليكم الاخوان، فيديو جديد. بالنسبة للناس اللي كيحصلوا كيفاش يجيبوا des mockups réels اللي غيحطوا فيهم les designs ديالهم باش يبيعوهم في Etsy ولا في Shopify ولا اي plateforme ديال ال digital POD. عندنا هاد le site هذا اللي غادي نبداو به، My Design. My Design هو بالفلوس، ولكن حنا غناخدو فيه واحد ال plan اللي free اللي غنخدمو فيه فقط les mockups. اللي باقي ما مسجلش تيمشي ل get started وكيدخل بالايميل، بال Gmail ديالو. اللي تسجل راه كيجي login. تندير se connecter avec Google. فاش كندخل بال Gmail كنمشي لهنا الفوق، لهاد ال bouton اللي هنا تتكون فيها السمية ديالك، تدير open as le nom ديالك، كيعطيك هاد l'interface هادي. هاد ال site باش مزيان كيعطيك هنا 2 giga free، يعني حتى les designs اللي انت كتخدم بهم تكون عندك واحد ال backup، عندك 2 giga free في كل account، مزيانه. sinon كدير ال upgrade وكتزيد l'espace وكيتزادوك les mockups ديال الفيديو وكيتزادك ال listing في Etsy automatique، يعني كتصايب ال mockup ديالك هنا، automatiquement كتلاح ليك في ال Etsy وكدير ال publish. اول خطوة كنجيو listing. هنا listing كاع les designs هادو، راه هادو des designs ماشي ديالي، راه غير داير بهم exemple، لقيتهم عندي في واحد le dossier. يعني كاع les designs اللي عندك كيبقاو لك ال backup ديالهم هنايا، تقدر تسجلهم حتى ال title، description و tags. اول مرة اللي ما كانوش هنا عنده les designs كيمشي ل upload، كيجي هنا upload، تيدير upload file وكيبرك هنايا وكيمشي يختار les designs اللي عنده. انا حاليا في هذا ال compte، الا رديتي البال، عندي 2000 design اللي ممكن نحط. انا دابا يلا حاط 8 ديال les designs، يعني 2000 design راه هادي backup مزيانه. المهم تدير هنا، تتبرك هنا وكتمشي تختار les designs ديالك وتدير upload. احنا نخدمو بهادو باش ما نضيعوش لكم الوقت. مثلا عندي هاد ال design هذا تنسيليكسيونيه، ونقدر نسيليكسيوني بزاف ديال les designs نخدمهم في نفس الوقت. احنا غنديرو غير design واحد دابا باش ما نعطلوش عليكم هادشي. تنسيليكسيوني هاد ال design هذا، كنمشي هنا ل mockups، كنكليك على mockups وكنختار image mockups. هاد video mockups كاين فيها خاصك تابغريدي ال plan ديالك. حنا نختارو هادي image mockups. voilà، ها هما les mockups تيخرجوا لينا هنايا، وها هو ال design ديالنا هنايا. في هاد البلاصة هادي كنختار ال catégorie اللي بغيت ديال ال mockups، واش sticker، واش نديرو مثلا هادي clothing، ملابس. بالنسبة لل mockups الواعرين عندهم هنا، كتجي هنا كدير all categories وكتكتب هنا بيلا. هادو هما ال mockups اللي كيتمشاو بزاف في Etsy وفي Shopify وفي اللي بغى يبيع، يعني ال POD. كدير entrée، كيخرجوا لك هادو هما ال mockups ديال بيلا، راه معروفين، كاينين في Etsy بزاف، هما اللي مشهورين. كمثال نديرو غير مثال واحد، وانتم فاش تدخلوا تقدروا تجربوهم كاملين. نختار انا هذا مثلا، une fois تنكليكي عليه ها هو تيبان لي هنايا. هنا لو بغيت نبدل ال couleur ديال الشيرت اي لون بغيت، ولا ندير ال code RGB ديالو، sinon غنخليوه حنايا غير هذا ال black، ونجيو هنا ونديرو generate preview. تنتسناو واحد شوية بين ما تجينيرا l'image ال mockup. الفائدة ديال هاد ال mockup، يعني قد ما كان ال design عندك مزيان وعندك les mockups مزيانين، كتجيب مبيعات اكثر. الا رديتي البال هنا، شوف ال mockups كيفاش كتبان، حتى ال design تيبان في دوك الثنيات ديالو تيبان حقيقي. الا رديتي البال هنا، شوف هاد الثنيات ديال الشيرت، يعني تيبان بحال لابسو شي واحد حقيقي. يعني هادو هما les mockups اللي تيكونوا واعرين وكيجيبوا لينا مبيعات. نقدروا نشوفوا شي mockups اخرى مثلا، او ما كاينين بزاف هنا، ممكن تجرب بزاف ديال les mockups. دير ثاني هنا generate preview، ها هي خرجت لينا ال mockups، كاينين بزاف ممكن تختار. الا رديتو البال كما قلت لكم تيكونوا هنايا دوك الثنيات، شفتي كيفاش كيبان ال design حقيقي، ال mockups تتبان حقيقية. كتكليكي bouton droit، كدير enregistrer l'image، صافي وهو كتسجلها. المهم حتى تكتشفوا نتوما راه كاينين مجموعة ديال les mockups. فاش كتسالي هاد ال clothing، راه كاين اللي كيخدم على ال digital product، digital راه كاينين هنايا بحال الكيسان، بحال ال mugs، بحال كاين بزاف، كاين هاد stickers، كاين بزاف. المهم هادشي باش ما نضيعوش الوقت، اكتشفوا راسكم. دابا غادي ناخذ هاد ال design هذا نديروه على شكل فيديو. يعني Etsy كطلب لك mockups يكونوا des images وفيديو. حنا غنديرو واحد ال exemple دابا ديال الفيديو. بالنسبة للموقع ديال Placeit هو هذا Placeit. Placeit فيه تا هو des plans free وفيه تقدر تابغريدي. كنجيو هنا ال mockups، كنجيو ال print on demand، كنجيو التيشيرت، تنبرك هنا في التيشيرت. هنا لا رديتي البال، ها هما les mockups. فاش تكون هنا مكتوبة image لتحت، يعني راه ال mockup عبارة عن image. مثلا نديرو شي exemple بالزربه، ناخدو هذا، نديرو edit، نديرو ديال l'image ونديرو ديال الفيديو. بالنسبة لهنا كنجي لل design، تنبرك هنا design، كندير upload from your device الا بغيت ناخدو من PC عندي، sinon كنختار شي واحد من هادو اللي يلاه تلاحو، يلاه لحتهم. مثلا غنختار هاد ال design هذا، غنكليكي عليه. هنا كنحاول ديما نطلع ال design الفوق، ديما طلعو ال design الفوق حتى في merge في اي بلاصة. غندير crop، ها هو ال design هنا، ولكن الشيرت بيض، يعني خاصني نبدل ليه ال color. كنجي لهنايا كنختار الشيرت كحل باش يبان ال design مزيان. صافي كنتيليشارجي ال design ديالي ونمشي نحطو في Etsy. كنجي لهنا download وكنتيليشارجيه. دابا غادي نشوفو exemple ديال الفيديو. الا رديتي البال هادو باش مزيان، شوف كي تيبانو هنايا، تيبان في دوك الثنيات ديال التريكو، كيبان في ال design، يعني كيبان حقيقي. وكيعطيك هنايا des mockups اخرين الا بغيتي، الا عجبتك شي وحده تخدم فيهم. انا غادي نمشيو ديما ال mockups print on demand، نمشيو للتيشيرت. دابا غنديرو exemple ديال الفيديو باش ما نطولوش هاد الفيديو نيت. كنهبط من هنا، مثلا هادي بانت لي فيها فيديو، غناخد هاد الفيديو هذا غندير له edit. هنا غنشيرت غادي نختاروه في الكحل حيت ال design اللي خدامين عليه كيبان مزيان في الكحل. غنديرو recently uploaded، غنختارو نفس ال design، ديما كنطلع ال design الفوق، غنديرو crop، تنتسنى واحد شوية. صافي ها هو ال design ديالنا واجد. الا بغيت نشوف كيفاش خرج كندير هنايا play وكنتسنى شوية بين ما يترندر الفيديو. ها هو الفيديو ديالنا، نعاودو نخدمو باش تشوفو مزيان ونشوفو واش كيبان نيت حقيقي ولا لا. صافي هذا هو الفيديو اللي كنهزو وكنحطو في Etsy. يعني فاش كدير هاد الفيديو هذا في Etsy كيعطيك واحد المصداقية اكثر، وحتى داك اللي كيبغي يشري كيشوف ال design في فيديو كيبان ليه مزيان. يعني سواء كنتي كتخدم shirt physical ولا digital غادي تنفعك هاد القضية هادي. وحتى Etsy كتروكوموندي الناس اللي دايرين ال mockups ديال فيديو بزاف. صافي كتيليشارجي الفيديو ديالك، كتمشي دير listing ديالك في Etsy. وكنتمنى يكون عجبكم هاد الشرح هذا. ولا كانت شي حاجة اخرى بغيتو تعرفوها مثلا، نشوفوها، يعني نعاودو نشرحوها. déjà شرحت الناس اللي ما بغاوش كاع يخدموا بهاد les sites، راني شرحت كيفاش تخدم les mockups في Canva، كاينين في الفيديو الثاني عندي في القناة. donc اليوم شفنا Placeit وشفنا كيفاش تخدم ب My Design. اي كيعاون ربي نشوفكم في شي فيديو جديد.